وعرفنا باللي المخدرات اللي خسر ليطو كان ديال طه اللي سولهم واش عندكم شي فكرة باش نشدوا ليطو ونرجعوا فلوسنا. هنا خوتنا بداو غير كيدوروا في راسهم، ولكن طه صبرو قليل، جبد واحد السلاح وبدا كيطيح في جدهم واحد بواحد. وملي جات النوبة ديال كادو وبدا عليها العار العار، راه غادي يمشي ليا لوضو. طه قال لي يلا دوي ورا لا شي فكرة ولا نفش الغليظ اللي قال لك. يا ودي يا ودي على كادو، راه شحال من كادو في الدنيا حاكم فيه واحد بحال طه. خونا بالخلعه قال لي اش بان لك الشاف نشفروا خط ليطو اللي كانت سميتها لولا، وانا متاكد باللي غادي يجي يقلب عليها حيت عزيزه عليه بزاف. طه عجباتو فكرة وقال ليه مشات. حتى كتبان لينا واحد البنت خدامه في la caisse ديال اسواق السلام ديال فرنسا، وهي خدامه حتى دخلوا عليها وجروها وعرفناها باللي راه هي لولا ودوها صحة. وكيف ما قلت لكم ارخص حاجة في هذه الاحياء هي بنادم. طلعوها في طوموبيل وكسيري نيشان المقر ديال العصابة. كادو دخلها، الرجال ديال العصابة بداو كيلوحوا عليها الهضرة. واحد القرع بدا كيتحمس بزاف وطلعت هي ما ساهلاش، ضرباتو بواحد الكروشي حتى حسب سنانو. ها هو واحد الكاميرا كيبانوا ليه وصلوا. دوا مع واحد من الرجال ديالو وقال ليه خرج الحي ونشر الخبر باللي راني شفرت لولا. يلاه تحرك من حداه ويهبط عليه ليطو من السقف. طه ما عرفش راسو باش تبلا. ليطو جبد عليه واحد الموس وحطو لطه على عنقه وبدا عليه وانت تصفر لي اختي والله الا هي ديال الاخرين. كادو دخل حتى كيبان ليه الشاف ديالو غادي يصفي عليه ليطو. كادو نزل الارض وعطى السلاح لولا.